الروز تاعنا لنهار اليوم على شكل سلطة، يعني يشبه لل macédoine بصح في ال goût ماشي كيف كيف. تبعوا معايا les ingrédients. هنا عندي بطاطا قليتها وقصيتها des cubes، هنا عندي بيض مغلي، فلفل احمر وحار، يعني قليته الفلفل هذاك الاحمر يجي حلو، وقليت شوية تاع الحار. وهنا عندي كمية تاع الروز اللي كنت غليتها، وعندي كمية تاع ال variantes او اي نوع مخللات كان عندكم، ولا الزيتون كما درت انا. هنا عندي زوج علب تاع ال thon، انا هنا درت thon يعني fumé مدخن، نتوما ديروا ال goût اللي تحبوه. هنا عندي شوية تاع بصل كنت قليته مليح حتى تكراميلا يعني، وعسيته باه ما يتحرقليش. واش نضيف معاهم؟ هنا كما قلت لكم الفلفل انا نفضلت نقليه خير من نشويه، على خاطر المشوي حسيته يجيني شوية صامت. وكمية البطاطا وزدت له رشه تاع المعدنوس. وهنا الفينيغرات واش ندير فيها؟ درت فيها نص حبه تاع القارص، شوية زيت، شوية تاع المطارد، الملح والفلفل اكحل، وراح نصبها على هذا الخليط وراح نخلط كل شيء كيف كيف. هنا هذا البصل المقلي راح يعطيني goût هايل. وهكا نكونوا بدلنا شوية على يعني الوصفة تاع ال macédoine. هنا هاي ليك سلطة تاعي وجدت، تقدروا تضيفوا فيها maïs كما تقدروا تضيفوا فيها يعني tomates cerises. وهذه كانت سلطة تاعي لنهار اليوم، خفيفة والاهم انها بنينه على الاخر. ان شاء الله تجربوها ونقول لكم الى اللقاء.